لماذا يخاف الجن من الذئب وليس الأسد أو أي حيوان آخر؟ وكيف يأكل الذئب الجن؟ وكيف تنجو من ذئب إذا أصبح أمامك في الطريق؟ ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. نرصد إليكم الآن موضوع في غاية الأهمية عن الذئاب، حيث اشتهر الذئب كثيرا في القصص التي نحكيها لأطفالنا، ولكن انتشر مؤخرا على بعض مواقع الإنترنت. ذلك السؤال الذي نطرحه عليكم اليوم: لماذا يخاف الجن من الذئب خاصة؟ وكيف تنجو من ذئب إذا أصبح أمامك؟ كيف نرصد إليكم الإجابة الآن كما انتشرت على تلك هذه المواقع الإلكترونية على شبكة الإنترنت، حيث يعتبر حيوان الذئب من الحيوانات المفترسة والتي يخشى منها راعي الأغنام على غنمه، حيث تترقب الذئاب الأغنام من أجل افتراسها. وهناك الكثير من تلك القصص عن ذلك، ولكن موضوعنا اليوم متلخص في سؤالين هما: لماذا يخاف الجن من الذئب خاصة ولا يخاف من أي حيوانات أخرى مثل الكلاب أو الأسود على سبيل المثال؟ وكيف تنجو من ذئب إذا أصبح أمامك؟ وإليكم الإجابات كالآتي: لماذا يخاف الجن من الذئب خاصة؟ فلماذا لا يخاف من الكلاب مثلا أو أي حيوان آخر؟ في الذئاب خاصيتان: أولا، أنه إذا وقع عينه على جني فإن الذئب لا يحول عنه بصره، بل يثبت نظره عليه بشكل تام، ولو فصل بينهما واد لدار الذئب حوله من جهة ألا يجعل هذا الجن الذي رصده بنظره يغيب عن عينيه لحظة واحدة بسبب واد أو شجرة أو عازل بينهما، بل يجتنب كل مانع عن الرؤية. والسر في ذلك أن الأرواح الجنية يقيدها النظر، فلا تستطيع الانصراف ما دام النظر متعلق بها، ويعرف ذلك من اشتغل بالتحضير وظهر له الجن، لا ينصرف ما دام النظر متعلق به. وأحيانا يصور لك صورة وهمية بأنه يتحرك من مكانه إلى جهة من الغرفة، فإذا تبعته بنظرك اختفى وانصرف، وإذا ثبت نظرك على المكان الذي خرج منه فسرعان ما تتلاشى التي أوهمك بها وتراه في نفس المحل. إذن النظر يقيدهم. ثانيا، الأرواح عموما سواء كانت ملائكة أو جن تكون هناك خاصية في موطئ قدمها على الأرض. وبالنسبة للجن، ولو كان متشكلا في صورة إنسي بلحم ودم ووقع في نفسك أنه جني، فضع قدمك مكان موضع قدمه على أثر خطوته، فإنه يستمر في مكانه ولا يعدو، والذئب يطلب ذلك من عدوه وراء الجن، وإلا فالجني أسرع منه بيقين، إلا أنه يسمر في مكانه من هذين الطريقتين. وبالنسبة لأكل الذئب للجن، فهذا هو الموضوع الأهم. كثير من الناس يعتقدون أن الجن لا يستطيع التمثل بالذئب ويخافون من رائحته، وأنه مسلط عليهم فيفترسهم في حال مواجهتهم. هل هذا صحيح؟ دعونا نرى ما هو رأي العلماء في ذلك. هم يؤيدون واقعة أكل الذئب للجن، وتفسيرهم في ذلك أن للذئب قدرة خارقة على قهر الجان، وأن هذه القدرة تتمثل في عينه التي لا تفقد بريقها حتى بعد موته، فعينه تلك التي لا ترمش حتى أثناء نومه. وراء كل ذلك هم لا يمتلكون دليلا على أنه يستطيع الذئب أكل الجن مباشرة، أي أن الجن في حالته الطبيعية، ويؤكدون على أنه يستطيع أكله إذ كان على هيئة إنسان أو حيوان. ماذا عن رأي علماء الدين؟ عبد الله بن عبد الرحمن الجبرين حفظه الله: هكذا سمعنا من كثير من الناس، وذلك ممكن، فقد ذكر لي من أثق به أن امرأة كانت مصابة بالمس، وأن الجني الذي يلابسها كان يخرج أحيانا ويحادثها وهي لا تراه، ويجلس في حجرها وهي تحس به. وفي أحد المرات كانت في البرية عند غنمها، وفجأة خرج ذئب عابر فوثب الجني من حجرها، ورأت الذئب يطارده، ورأته وقف في مكان ما. وبعد ذهاب الذئب جاءت إلى موضعه فرأت قطرة من دم، وبعد ذلك فقدت ذلك الجن وتحققت أنه أكله الذئب. وهناك قصص أخرى، فلا مانع من أن الله أعطى الذئب قوة الشم لجنس الجن أو قوة النظر فيبصرهم، وإن كان البشر لا يبصرهم، فلعلهم بذلك لا يتمثلون بالذئب ويخافون من رائحته، أي إنهم يؤيدون ذلك. هذا ما توصلت إليه خلال بحثي. إذا تمثل الجن في صورة غير صورته الحقيقية
وتمكن منه أي من الإنس بالإمساك به وقيده، فهو يستطيع أن يحبسه في هذه الصورة إلى الأبد أو يقضي عليه، حتى وكما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما أمسك بواحد منهم وقال إنه أوشك أن يقيده إلى سارية المسجد ليلهو به صبيان المدينة، ولكنه صلى الله عليه وسلم أطلقه حتى لا تصير أمرا واجبا علينا كمسلمين بالإمساك بهم، أعاذنا الله وإياكم. فإذا كان هذا من قدرة البشر، فما بالك لو التقى الذئب عدو الجنسين بجني على غير صورته النارية؟ إذا وجدت نفسك فجأة في الغابة وهجم عليك ذئب متوحش، هناك طريقتان للنجاة: عليك الجري دائريا. تسألني لماذا؟ الذئاب كما علمت عمودها الفقري مستقيم متصل بالرقبة، ولا يسمح لها بالالتفاف إلا بزاوية بسيطة جدا، وبالتالي فإن الدوران الدائري يتعب الذئاب فيترك فريستها ويذهب بعيدا. الطريقة الثانية للنجاة ليس فقط من الذئب بل من الأسود أيضا وجميع أكلات اللحوم. هل صحيح الذئب يأكل الجن؟ والله رغم نقلي لهذا الأمر فأحتاج للتأكيد على ذلك، ولذلك الله هو القادر علام الغيوب ما هو الصحيح من تلك المعلومات، وأتمنى من له الخبرة في هذا الأمر أن يذكرها في التعليقات. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والمشاركة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة لولو 7.